اول شيء على هذا الاداء ما ننافس بالدوري، رابع خامس، حضروا نفسكم هيجي على هذا الاداء، رابع خامس. دوري ابطال اسيا تقصد؟ لا. لو لا. دوري لا لا. العراقي؟ الدوري العراقي نعرفها، كلها اسماء وكلها عندها ميزانيات وكلها اسماء. انت هم اسماء وانت ميزانيه. لا، ما عندي اسماء، اني ما عندي اسماء. وين الشرطة ما مهاجم؟ عنده اسماء. اي، مهاجم مين جايبي هذا؟ هم مين جايبينه؟ والله مين باقي جايبينه؟ اللاعبين. باقي اللاعب شنو اللاعب؟ اهم شيء المهاجم، اهم شيء راس الحربه. المنافس اليوم شفت شنو السلام مالته. يعني الشرطة كانوا واقفين رياضي. على ميمي؟ اي، واقفين على ميمي، اي ميمي. طلع ميمي تفلش الشرطه. لا، ما تفلش الشرطه. تقول خامس، الشرطة خامس يعني. إيه. شنو يعني متفلش؟ لا، مو ما تفلش، بس لازم يعوضون. هسه لازم يعوض، هسه جيب له بعد السوق مفتوح، اجيب لي لاعب، اي اجيب لاعب. لا لا، شنو ليش اول لعبه؟ شفت اليوم مهاجم صريح، هسه شفت اليوم اللاعب هسه هذا. هذا الشرطة على هاي اللاعبين وعلى هذا الاداء. رابع خامس، هسه غير عشان جامل، هسه غير عشان جامل، رابع خامس. واحد الجمهور يقول لك مو صح. ليش مو صحيح؟ والله رابع خامس، والله العظيم عمي كلها اسماء. اي، اذا ما تجيب لاعب. لحظه، مقارنة منو الشرطة رابع خامس؟ اكو قرمه، اكو زوراء، عندنا انديه تنافس، هسه تنافس، تقدم. عندك هوايه. اي، كلها تنافس. حل لاعب. الحل لاعب مهاجم، مهاجم، وما انت كذا بدل، يعني مؤمن سليمان بالدقيقة 75 كنت تسوي؟ تبدل بالدقيقة 80، ماكو ايش لاعب، لازم يعني يلقون حل لهاي المواضيع.